كل بيع ماسبيرو. اوعى تستغرب ولا تندهش ولا تشمئز، وفيها ايه يعني؟ طالما مش بيجيب فلوس نهده ونبيعه. وعندنا كمان برج القاهرة، ممكن نركب عليه شبكتين 3 تقوية محاميل والشركات تدفع. والهرم بدل ما هو رمل وصحراء كده نعمله اكوا بارك وزحاليق وخلي العيال تلعب وتنبسط. واستاد القاهرة نعمله عماير وفي وسطيها مولات، يعني هو كوتوكو مش هيرضى يتغلب من الاهلي والزمالك الا في استاد القاهرة. والقلعة كمان منظرها حلو بالليل، حبلين نور ونعملها ديسكو ونجيب ويجز يغني ويلم الشباب حواليه. والكباري الكتير اللي على النيل نقفلها قلموتال ونعملها بالكونات وتتأجر بالساعة. والنيل ذات نفسه نرصفه ونخليه باركينج ونركن العربيات بدل الزحمة. أما مطار القاهرة لا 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 لا، ده نسيبه زي ما هو عشان البهوات. أصحاب الاقتراحات اللوزعية دي يعرفوا يهربوا لما تخرب. وفيها ايه يعني لما نسمع كلام عمرو بيه ونجيب بيه وباقي البهوات ونهد ماسبيرو؟ ما احنا بنهد في التعليم بالتبالت وعملنا سناتر، وبنهد في الطرب والمغنى وعملنا مهرجانات، وبنهد في البيوت والاسر وعملنا سنجل ماذر وريمبو وسترونج اندبندنج وخلي الرجاله ترضع. والقهوه بقت كافيه، والفستان بقى دريس، والملوخيه بقت جرين سوب، الصيدليه بتبيع شامبو، والبنزينه بتعمل شاي، والبنك بقى مكنه. هي جت على الاعلام يعني؟ اتحاد اذاعه وتلفزيون مصر ايه؟ ما احنا عندنا قنوات بالهبل، والاسامي ما اقولكش اي 3 حروف انجليزي جنب بعض بيبقوا قناه. والله اصل الواد ابني سالني من كام يوم كام سؤال بس خلعت منه. قال لي يا بابا يعني ايه سي بي سي؟ قلت له يعني سيب بابا ساكت. قال لي طب ودي ام سي؟ قلت له يعني ده مش سؤال. قال لي طب واي تي سي؟ قلت له يعني انت تشوف لك سكه. قال لي طب واون؟ قلت له يعني امك نايمه. قال لي طب واخر سؤال بقى تن؟ قلت له لا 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 دي عارفها فانيلة بيبو. جاي بعد كل الحروف دي وتقول لي اذاعه وتلفزيون مصر؟ لا ده انت عايز لك قعده بقى وكلام كبير من غير زعل. دوس يا عم على السبسكرايب واللايك وتعالى اما اقول لك. بالك يا شوشو المباني اللي بتبقى على البحر دي تسوى دهب، وخصوصا التلفزيون. التلفزيون ماله التلفزيون؟ عايزة تهد انت كمان ولا؟ لا اهده ايه؟ سيبه زي ما هو كده، لا تهده ولا تبنيه، لا تعليه ولا توطيه. امال عايزة مبنى التلفزيون تعملي بيه ايه؟ كل اللي عليك انك تفضيه وبس. بس وديهولك كده يعني؟ تسلمهولي هأجره مفروش. اما كنت اجيب لك ثمنه في شهر ما بقاش انا. عايزة تأجري التلفزيون مفروش يا مدام. ده انا هجيب لك ثمنه مرتين 3 كمان. والله ازاي بقى؟ ازاي؟ مش مكاتب حكومية يعني اوض. شوف انت بقى اوضه مفروشه على النيل تأجرها بكام؟ ولا الكوبري؟ هيصة ومولد اتنصب زي ما بيتنصب كل سنة. الحق يا جدع هيهدوا ماسبيرو ويبيعوا الارض للخلايجة. لا لا ده هيعملوه مولات. لا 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 ده هيعملوه فنادق 7 نجوم، ومندبة بتتفتح على التاريخ اللي بيضيع والتراث اللي بيترمي، وبوستات وتحليلات واحصائيات لا تنتهي عن الريادة والقوة الناعمة. والحقيقة انا مش جاي النهارده اتكلم عن اي حاجة من دول، ولا جاي احكي في المحكي ولا لت في الملتوت. انا جاي اقول لك فكك من كل الهري ده. ماسبيرو محدش هيلمسه ومحدش هيقدر يبيعه ولا يأجره ولا يهده. ماسبيرو اعلام دولة زيه زي جيش وشرطة وقضاء الدولة، ومش واحد زي السيسي اللي رجع مصر من سكة اللي يروح ما يرجعش هو اللي هيسمح للتاريخ ان يكتب عنه ان في عهده ضاع ماسبيرو. السيسي اذكى واوعى واشرف من كده. لكن الملفت للنظر ليه الاشاعة دلوقتي؟ موقع القاهرة 24 اتكلم عن مقر جديد للهيئة الوطنية للإعلام في العاصمة الجديدة. بعدها صفحة على الفيسبوك باسم اتحاد العاملين بمصر نشرت ان المبنى هيتحول لمجموعة فنادق عالمية. ومن بعدهم بدأ سيل الأخبار المضروبة وسيل من نفي الأخبار المضروبة دي بدون محاسبة للي طلع الإشاعة. طب كان غرضها ايه؟ تمهيد الجو للمتحدة مثلا؟ الوريث اللي ورث كل تركة ماسبيرو من مسلسلات لماتشات لإذاعات، ده غير البرامج والمذيعين والكوادر والضيوف؟ ولا تسخين للشعب ضد الحكومة وتصويرها بصورة عواد اللي باع أرضه يا ولاد؟ شوفوا طوله وعرضه يا ولاد. وحتى النفي للإشاعة لما طلع من حسين زين رئيس الهيئة الوطنية للإعلام مش من رئيس الحكومة مثلا. وايه اللي يجبر الناس تصدق؟ خاصة ان حسين زين ظهر قبل كده ووعد بحل كل ازمات ماسبيرو ومفيش حاجة من دي حصلت. العاملين لا خدوا فلوسهم ولا ترقياتهم ولا معاشاتهم.
ليه الاشاعه بتتساب لغايه ما الجهات اللي بره تعملها سيره وتبقى الحدوته البانه في بق كل اللي عايز يشوه مصر؟ تعالوا نستعرض بعض نماذج الضغط من اصحاب المصالح ومقاولين الهدد اللي عايزين يجيبوها ارض. تويته كتبها رجل الاعمال نجيب بيه اقل ما توصف ان ما فيهاش كلمه واحده صح، وهو اللي المفروض بتاع استثمار، يعني كلامه لازم يكون موزون. بيقول لك يا سيدي ماسبيرو مبنى قديم متهالك، ودي اول مغالطه. المبنى ما عداش عليه 60 سنه، يعني مش قديم ولا تراث ولا متهالك، ده ممكن يعيش عشرات السنوات في المستقبل مع شويه اهتمام. شوفوا فرنسا بتتعامل مع مبنى تلفزيونها ازاي، وهو بالمناسبه توأم مبنى ماسبيرو. بيقول سيادته كمان به عشرات الالاف من الموظفين، ودي تاني مغالطه، لان ال 24,000 موظف متوزعين على كل انحاء الجمهوريه من محطات ارسال وقنوات في المحافظات، يعني مش كلهم في المبنى اللي على النيل ده. بيقول جنابه كمان موظفين بلا عمل، ودي تالت مغالطه، لان الناس شغاله والقنوات والاذاعات مفتوحه والبث مستمر. بيقول حضرته كمان قنوات لا يشاهدها احد، ودي رابع مغالطه، بدليل ان كل اعلانات الحكومه بتتحط على شاشات ماسبيرو، غير المناطق اللي ما فيهاش بث فضائي، غير قنوات التعليم وقنوات الرياضه اللي اتاخد منها الدوري وكانت بتحقق اعلى مشاهده وبتجيب اعلانات كمان. وبيقول لك يا سيدي بيكلف الدوله مليارات من اموال دافعي الضرائب، ودي خامس مغالطه، لان دي ميزانيه دوله وماسبيرو جهاز خدمي زي الكهرباء والغاز والميه والتليفون والنت والطرق، امال هي الضرائب بتدفع ليه؟ وبيختم عظمته ويقول بيسد المرور لحظه خروج الموظفين، ودي سادس مغالطه، لان جنب ماسبيرو الخارجيه والبنك الاهلي ودار المعارف وسلسله فنادق منها اللي تبعه هو شخصيا. اشمعنى يعني ماسبيرو اللي انت شايله على راسك يا اخ؟ 6 كتبات في 6 جمل، رقم قياسي ما عملوش مسيلمه الكذاب ذات نفسه. والله عيب على راجل في السن ده والمكانه دي يكتب كل الكذب ده ويدلس على الناس بتويتات كلها سموم تشبه مهرجانات التعري اللي بيعملها كل سنه في الجونه. اهبط يا نجيب بيه، ماسبيرو قاعد على قلبك ومش هيتهد. نروح لنموذج تاني لواحد من مقاولين الهدد اللي حاطين ماسبيرو على دماغهم، الاستاذ عمرو لا مؤاخذه اديب. كان في كلام بقالهم يومين ان هم عايزين ينقلوا ماسبيرو. طبعا انتوا ممكن تتوقعوا رايي في الموضوع، وانا لو اتكلمت يعني، بس انا عايز اقول لحضراتكم معلومه بسيطه. البي بي سي نقلوها. لو لقيت ان في دراسه الجدوى الفنيه والاقتصاديه ان انت تنقل ماسبيرو انقله. الغريب في الاستاذ عمرو انه نسي او تناسى متعمدا انه يقول ان البي بي سي اللي بيتكلم عليها عباره عن قناه واحده بس، وده نوع من انواع التضليل الاعلامي المتعمد وتدليس للمشاهدين بمعلومات غلط هدفها اثاره البلبله وتكدير السلم المجتمعي وتصدير الكراهيه لماسبيرو، وكل دي تهم يعاقب عليها القانون. خليك في حالك يا استاذ وعيش مع الاكل اللي بتلهطه كل حلقه على الهوا وتغيظ الناس، عشان اكل السجن مش هيعجبك. جمال الفيتامين المية في السماء المية في السماء على كل عباس مشي الناس. الدولة من طرفها نفت كل الإشاعات دي وكذبت مروجيها. نفى رئيس الهيئة الوطنية للإعلام حسين زين ما يتم تداوله على مواقع التواصل الاجتماعي بشأن بيع مبنى ماسبيرو وتحويله إلى فندق والانتقال إلى العاصمة الإدارية الجديدة. وأكد زين أن كل ما يتردد بشأن هذا الأمر هو مجرد شائعات تتردد كل فترة. حاجة كده طلعت النهاردة الصبح، صورة مبنى ماسبيرو كلنا شفناها فجأة على الفيسبوك وسائل التواصل الاجتماعي، وكان مكتوب تحتها إن نقل مبنى ماسبيرو بالكامل والإدارات بتاعته والإذاعات والمحطات وكل حاجة نقلها للعاصمة الإدارية الجديدة. الأمر اللي استدعى رد فوري وسريع من الهيئة الوطنية للإعلام اللي نفت هذا الأمر جملة وتفصيلا. طبعا ما بننكرش ان ماسبيرو بيمر بظروف صعبة تخص التمويل وطريقة الإدارة وإرادة التطوير ومشاكل تانية كتير، لدرجة ان حاله بقى يصعب على أحمد موسى. ماسبيرو ده هتودي الناس اللي فيه ازاي يعني؟ ممكن يبقى فيه جزء زي الهيئة الوطنية للإعلام ما ليها مبنى هناك، بس مش معناه ان انا هنقل مبنى ماسبيرو. ازاي ماسبيرو باستوديوهات ماسبيرو؟ انتوا عارفين حد فيكم راح ماسبيرو؟ حد راح؟ انتوا عارفين ماسبيرو ده ايه؟
ده دولة، والله بكلمكم بجد، دولة. ده انت تتوه في ماسبيرو، تدخل من باب عندك 400 باب، وما شاء الله حاجة يعني. اما تدخل لاستديوهات ماسبيرو، الاستوديو هناك الدور الواحد يعني قريب من ربع مدينة الإنتاج الإعلامي. الاستوديوهات اللي هناك متجهزة تجهيز قديم، ده مبنى رهيب ماسبيرو. تقول لي هاخد المبنى ده اوديه العاصمه الاداريه الجديده بمين؟ تودي ممكن بعض المسؤولين، بعض الموظفين. وبعيد عن الحسد اللي بيحسده الاستاذ موسى المسبيرو وحلاوه مسبيرو وحجم مسبيرو واستديوهات مسبيرو اللي الدور الواحد منه يساوي ربع مدينه الانتاج الاعلامي اللي كانت السبب في اغلب ديون مسبيرو. كلامه صح. مدينه الانتاج الاعلامي ها عارفينها؟ الهيئه الوطنيه للاعلام، الديون اللي عليها 36 مليار ديون. الناس نسيت ان من دم التلفزيون المصري وماسبيرو اتبنت مدينه الانتاج الاعلامي اللي النهارده ما شاء الله صرح كبير جدا. وقس على ذلك، احنا يا جماعه عاملين الماسبيرو ده عشان ايه؟ هل هو حاجه تجاريه ولا مساله خدميه؟ يا اخوانا لازم نشوف حل. بغض النظر عن كل الكلام ده، مين كان سبب انتشار الاشاعه دي؟ الاشاعه اللي بدات من موقع القاهره 24. من اين اتت الشوشره؟ جت منين؟ اول حاجه اصدقائنا وزمايلنا في موقع القاهره 24 احيانا بتبقى ايه، اللفظ واحد يعمل هذه الشوشره. يعني لما نشروا الخبر في الاول قدام حضراتكم على السوشيال ميديا كان عنوانه ايه؟ زي ما حضراتكم شايفين كده، بديلا عن مسبيرو الحكومه تدرس تخصيص مقر للاذاعه والتلفزيون في حي المال والاعمال بالعاصمه الاداريه. اذا هنا ايه الخبر؟ اي حد هيقراه هيلاقي انه بديلا عن مسبيرو. يبقى هنا بديل، يعني المبنى ده هيتنقل، الناس هتتنقل، القنوات هتتنقل تروح حي المال والاعمال، فيبقى ده بديل. لما رحنا نقرا الخبر اللي موجود في الموقع لقينا حاجه تانية. لقينا ايه بقى؟ ورونا الخبر كده اللي هو منشور اللي اتاخد منه هذه المعلومه اهو قدام حضراتكم. امتدادا لمسبيرو، الحكومه تدرس تخصيص مقر الاذاعه والتلفزيون في حي المال والاعمال بالعاصمه الاداريه. هات لنا بقى الاثنين كده جنب بعض، هتلاقي ايه؟ تعبير، كلمه واحده عملت هذه الشوشره. يطلع مين بقى موقع القاهره 24؟ ابن مين في مصر يعني، عشان ما يتحاسبش على الشوشره دي ونشر الاشاعات؟ عموما الحمد لله ماتت الاشاعه، لكن الانتفاضه اللي حصلت على السوشيال ميديا دفاعا عن مسبيرو ضد مقاولين الهدد هي النقطه المضيئه في الموضوع. مسبيرو يا ساده مش اعلام دوله، مسبيرو صوت شعب، وكلنا شفنا اللقطات اللي من جوه مسبيرو يوم انهيار نظام مبارك واعلان تنحي الرئيس من داخل مسبيرو. حتى بعد انهيار النظام الاسبق واستيلاء جماعه الاخوان على مقدرات البلد ومن ضمنها مسبيرو وتعيين وزير اعلام اخوانجي كان نموذج للفشل في كل شيء. فين يا فندم الطبيعه والتقييم بيحصلوا؟ تعالي اقول لك فيه. شفنا ساعتها العاملين بمسبيرو لاول واخر مره واقفين على الكورنيش قدام المبنى منددين بهذا الوزير المتحرش ونظامه. تعالوا انا اقول لك فين الحريه راحت فين، الحريه راحت فين، تعالوا انا اقول لك فين، تعالوا انا اقول لك فين. ما ينفعش ان احنا نبقى على طول في رقباء علينا على كل كلمه بنقولها، ولما كمان بنطالب ان احنا باستقلال الاعلام المصري. زي ما انت شايف في اليافطه هنا الدستور الغى وزاره الاعلام، يعني لا ثقه لوزير الاعلام اصلا. وللتاريخ عشان الناس اللي بتقول مسبيرو دايما صوت للنظام، تعالوا نشوف جمال الشاعر ابن مسبيرو عمل ايه في عز جبروت نظام الاخوان وتحكمهم في كل شيء خلال حكمهم. اعتذر للجمهور المحترم، لأن إدارة التلفزيون المصري أصدرت فرمانا بوقف برنامج كلم مصر، ومدة البرنامج كانت 1.5 ساعة، لأن الحديث لم يعجب الإدارة المسؤولة في مسبيرو، ولم يعجب وزير الإعلام، ولم يعجب أخوانة الإعلام المصري. وأنا أسجل احتجاجي
على ما يدور في هذا المبنى، لأن اتحاد الإذاعة والتلفزيون ملك للشعب المصري، وأنا أرفض أن يعامل مذيع أو إعلامي أو مواطن مصري بهذا القمع. هذا مرفوض. أسجل اعتراضي على سياسة وزير الإعلام الإخواني، أسجل اعتراضي على إدارة ماسبيرو الفاشلة الفاشية التي تتعامل ضد الشعب المصري. هذا شعب محترم ولا بد أن تحترم